السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ وحشتوني كتير جدا جدا. يا رب تكونوا في صحة جيدة وفي احسن حال، اللهم امين يا رب العالمين. انا النهاردة كده الساعة دلوقتي حوالي الساعة 5 كده او 5:30، ساعة عصرية يعني. انا جاي عشان اعشي الطيور. انا فطرتهم الصبح يا حبايبي، بس انا ما صورتش الصبح، سامحوني. كنت مشغولة بقى، عندي غسيل وطبيخ للعيال واليوم كله كان كله لعبكة كده من اوله كده، عمالة اجري حوالين نفسي. طبعا البنات في الدروس زي ما انتوا عارفين، احنا اخر السنة، واخر السنة بقى ايه، الدروس الثانوي والبنت الصغيرة في ابتدائي. فطبعا هما بيروحوا دروسهم وبيمشوا طول النهار علشان المراجعات بقى. ربنا يا رب يوفق الجميع وينجح الجميع يا رب العالمين. فبيمشوا هما الاتنين من الصبح، يعني ماشيين من الظهر كده وقبل الظهر، لسه لحد دلوقتي ما جوش والله. الله يكون في عونهم بقى في اللف في الشمس والطلوع من الدرس ده للدرس ده واحنا عندنا هنا الدروس بالحصص بقى. يعني الدروس هنا مثلا ايه، في اكتوبر بتبقى بالحصة. الحصة ممكن تبقى ساعتين ثلاثة على حسب المدرس يعني. فعلشان الدروس بتبقى بالحصة مش بالشهر، فممكن الحصة تطول، يعني ممكن يقعدوا مثلا 3 ساعات في حصة واحدة في مادة واحدة. غير في الأرياف أو عندنا في الشرقية هناك بالشهر. فالحصة بكتيرها قوي يوم ما بتزيد قوي هي ساعة، بيقعدوا فيها ساعة ويطلعوا. أما احنا عندنا هنا في أكتوبر هنا بياخدوها بالحصص، فالمادة بيحسبوها بحصة أول بأول، يعني بيدفعوا تمن المادة في الحصة، وبياخدوا الإيه، المادة في حصة في اليوم. فالحصة بقى ممكن تزيد بقى، تقعد 3 ساعات، ساعتين ونص، على حسب ايه المدرس وحسب الشرح. وطبعا حصص المراجعة بتزيد، لان طبعا احنا عارفين ان احنا اخر الترم والامتحانات خلاص على الابواب ان شاء الله الاسبوع الجاي، ربنا ينجح الجميع يا رب. فبيعملوا لهم حصص المراجعة دي. كل مادة بيبقى ليها 3 حصص مراجعة، فبيروحوا بقى ايه، الحصة تقعد بقى ساعتين ثلاثة، يطلعوا من حصة على حصة. فبيضيعوا طول النهار بره بقى، والجو حر والشمس، يعني الله المستعان، ربنا يعينهم. فانا ما برضاش اشغلهم معايا والله بصراحة، في شغل البيت يعني، بسيبهم هم في دروسهم ومدارسهم ومذاكرتهم. وكده كده بقى ايام قليلة على الامتحان، فبسيبهم عشان يركزوا، علشان يعرفوا يدخلوا الامتحان وهم برضو فايقين، ما يبقاش ضغط عليهم من كله من المذاكرة وان انا اشغلهم معايا كمان في شغل البيت والكلام ده، لا. فانا بقول يلا هم كده كده كلها ايه، اسبوع او 10 ايام ان شاء الله يخلصوا امتحاناتهم براحتهم، وبعد كده نبقى نستغلهم معايا في شغل البيت بقى ايه، براحتنا عادي. حتى هيكون مفيش مذاكرة ولا في حجة ليهم ان هم يهربوا مني في شغل البيت. فانا ايه، قمت بقى غسلت، شغلت الغسالة النهاردة الجمعة احنا عارفين. شغلت الغسالة والله، غسلت ومسحت وشلت الفرش البيت كله، وعملنا عملية نظافة كده. وجيت عيل للطير الصبح كده على السريع، اللي هو يعني ايه، حطيت له الاكل والمية علشان خاطر ما اشيلش ذنبه بس ساعة الصبحية، ومشيت. ما فضلتش ان انا اصور الفيديو يعني. قلت اخر النهار بقى بعد ما اخلص اللي ورايا هاجي ايه، اقعد براحتنا كده واصور الفيديو عند الطيور واحنا قاعدين براحتنا. ولسه بكلمكم، لسه البنات مجوش كمان، هم يعني تقريبا كده في الطريق، كلموني وقالوا ماما احنا خلصنا وجايين في الطريق خلاص، على بال ما انا خلصت الشغل بقى. قلت لهم خلاص على مهلكم تعالوا. انا جيت بقى قلت اعشي الطيور عشان ايه، ابقى رايحه اغديهم. طبخت لهم، وطبعا غسلت ومسحت وخلصت ونشرت بقى. وجيت طبخت لهم، عملت لهم بقى فاصوليا ورز كده بالشعريه وفراخ. وقلت ايه، ده هيبقى غداهم النهارده ان شاء الله. وجيت بقى اعشي الطيور زي ما انتم شايفين كده، قلت اقعد قدامها شويه بقى، اخد هدنه من الشغل بتاع طول النهار دوت. والواحد طول النهار رايح جاي عمال يلف حوالين نفسه، لما خلاص حاسه ان الواحد بقى ايه، الدنيا اللي بتلف بيه. قلت اقعد بقى اهدى اعصابي شويه كده قدام الطير وانا بعشيه. دي البطه يا جماعه اللي هي بيضه، والمفروض هتنام على البيض. هي قايمه علشان تاكل، ومغطيه البيض بتاعها بالريش اللي هي نتفاه وبالتبن، مغطياهم. انا بصراحه ما عنديش قش، فبدل القش حطيت تبن. فالناس تقول لي بقى ايه الاحسن، القش ولا التبن؟ انا حطيت التبن، وهي ناتفه بسم الله ما شاء الله، الريش كتير مغطياه بيهم يعني. بس ربنا يوفقني بيها يا رب ان شاء الله، ويكمل لها على خير، وتطلع لي بط صغير كده علشان ايه، تفرحني كده. هي وشها زي ما انتم شايفين اهو، قلت لكم وشها برتقاني خالص، لان هي مخلصت كده بيض ونامت. هي كانت بيضه 12 بيضه يا جماعه، بس انا جيت لقيت واحده مكسوره امبارح، والله ما اعرفش بقى ايه، هي كسرتها فشالتها رميتها بره القشره، ولا الفراخ مثلا دخلت، انا محبكه عليها جامد عشان الفراخ ما تعرفش تدخل زي ما انتم شايفين كده.
بس ما اعرفش بقى الفراخ دخلت مثلا تنام معاها على البيض فكسرت واحده ولا ايه. انا جيت لقيت القشره مرميه في نص الاوضه هنا في الاكل، مش مكانها كمان، تقريبا اتكسرت وهي شالتها رمتها، او هي حايضه فشالتها هي رمتها. والله انا بصراحه اتفاجئت بيها لما لقيتها قشره فاضيه ما فيهاش حاجه. هي كده صفيت على 11 بيضه، هي كانت بيضه 12 عشان زي ما احنا قلنا اول بطن لسه واول بيض تبيضه، فاكيد مش هتبيض كتير، واحنا عارفين البطه عشان بتبقى لسه البلدي بالذات بتبقى لسه بيضه ما بتبيضش كتير يعني. فهي بيضت كده 12 بيضه، بيضه اتكسرت ونامت على 11. ربنا يبارك لنا فيهم يا رب ان شاء الله، ويطلع منهم على قد ما يطلع ان شاء الله يا رب العالمين. هي بتاكل، شايفين وشها بتجري ولا الفرخه بتضربها ازاي، شفتوا الشقاوه والدكر اهو الروميه، عشان هبه امبارح قالت لي في الكومنت ان هم وحشوها جدا من ساعه ما انا خدتها منهم وخدت منهم الحاجه وحشوها، فانا بصورهم لها تاني اهوت عشان اوريهم لها عشان اعرفها ان انتاجها اهو بسم الله ما شاء الله عندي، ربنا بارك فيه واهو، وان شاء الله نجيب منه احفاد بقى زي ما احنا بنقول، نجيب بط صغير ونعمل بقى منه سلاله ان شاء الله. والفراخ بتاعتنا اهي بنعشيها، وهقوم بقى انا اغدي العيال دلوقتي، وقلت اقعد معاكم شويه افضفض كده واتكلم معاكم شويه كده واحنا قاعدين في الساعه العصريه كده والجو كده طراوه شويه. ده الفيديو بتاعنا يا حبايبي، ما تنسوش الاشتراك في القناه والشير واللايك علشان تكبر بيكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.